الحمد لله على سلامته يا حاج. طمنتي عليه النهارده؟ الحمد لله. الدكاترة طمنيكي؟ الحمد لله. بصراحة الرعاية، بصراحة أنا بشكرهم كلهم والله. الحمد لله. طيب دكتور عبد الحارث، حضرتك حضرتك الملازم اول مليس احمد عبد الرحمن جانا بعد الانفجار، كان موجود خدمه في موقع خلال الانفجار، فحصل له من شده الصدمه وصوت الانفجار الجامد جاله ثقب في طبلتي الاذنين في الناحيتين، وارتشاح في المخ، وارتجاج طبعا ادى ارتجاج مخ وهبوط في درجه الوعي واضطراب في درجه الوعي. اتنقل لمستشفى باب شرق، عمل فيها الاسعافات الاوليه المبدئيه، وبعد كده اتحول عندنا هنا، دخل على اسم العنايه المركزه وتم كل الفحوص اللازمه اللي هي متواجده بالمستشفى، اشعاعات ومقطعيه وشريان مغناطيسي، وتم عرضه على شرايين جراحه المخ والاعصاب طبعا، ودخل العنايه لمده يومين ولسه طالع من العنايه النهارده عند بدايه يعني تحسن حالته، لان هو طبعا درجه تركيزه منخفضه جدا وفي ارتشاح في المخ وشبان بعد الارتجاج، وده بياخد له فتره قبل ما يقدر العيان يتوازن ويرجع لحالته الطبيعيه. حضرتك اول ما عرفتي انه الانفجار وقع، ده اولا كنت عارفه ان هو في نفس موقع الحادث؟ كنت عارفة. طمنتي عليه؟ ما هو أكيد طبعا. أنا فوجئت بأصحابه بيتصلوا بيا بيقولوا لي اللي أنا عرفت من كده. صحابه اتصلوا بيا وبيقولوا لي ميس عمل إيه؟ أنا ما كنتش أعرف طبعا إن حصل. فطبعا أنا فاتصلت بزمايله في الاسم وكده، فقالوا يا طنط اطمني، إحنا رايحين يعني هنطمنه. دي بداية المعرفة يعني. بس الحمد لله هنقول الحمد. أصل هي مهنتهم لازم كده. هو من ساعة ما دخل الشرطة لازم كده، هي مهنتهم إن هم لازم يعني. ربنا نجاه بقى، دي حاجة من عند ربنا، لأن هو بالفعل كان في الموقع قدام يعني كله بيقول إن هو كان يعني. فالحمد لله ربنا نجاهولي. في بقى ما في الحمد لله إن هو قدامي بس. وأنا بشكرهم بصراحة، لأن هم يعني أما تحول من هناك من المستشفى هنا، لقيت بصراحة أنا بشكرهم كلهم والله بقى. في مستشفى الشرطة؟ بصراحة بشكرهم كلهم، وبشكر بصراحة مدير أمن اسكندرية والوزير بصراحة، لأن اختلفت بقى الرعاية، اختلفت برضه يعني. هناك كان فقد الوعي خالص، لا كلام ولا حاجة ولا تفتيح عين ولا أي حاجة. أما جاي هنا الحمد لله بقى. الحمد لله تحسن، بقيت فرحانة إن أنا شايفاه طبعا. يعني ربنا يخليك كل شاب الأم، وربنا يا رب ما يجيب لا أي حاجة لأي حد أي حاجة وحشة. بس الحمد لله أنا عندي 2 أول عن آخر الحمد لله. وده الكبير يعني الحمد لله. وبعدين بابا مش هنا، يعني صعب كان عليا الحمد لله. مساء الخير، الرائد هيثم منصور، الحمد لله على سلامتك. سلام حضرتك. إصابة حضرتك إيه؟ ودني بس تعبانة شوية. تقوم بالسلامة بإذن الله. طب أنا هسأل حضرتك بس يعني هناخد كلمتين من الرائد هيثم. يعني ست الرائد، فاكر اللي حصل وقت الانفجار؟ تحديدا وقتها يعني ما خدش وقت، مجرد خروج المصليين ما قعدش، فيش على طول حصل. ما لحقناش حتى الناس ما لحقتش تعدي رصيف حتى. طيب بعد الانفجار هل حضرتك كنت واعي؟ شفت الأشلاء وهي بتتطاير؟ شفت النار وهي؟ مش مركز مع حضرتك، عليه صوتك شوية. وقت بعد الانفجار على طول، هل شفت يعني الانفجارات اللي تلتها على طول؟ هل شفت الأشلاء وهي بتتطاير؟ ما حسيتش؟ لا. غبت عن الوعي؟ في الأرض. بعد كده حضرتك فوت كنت في المستشفى؟ هنا. شايف ازاي الحادث اللي حصل في الرائد؟ الحمد لله، احنا نحمد ربنا ان هي جت على قد كده يعني. وحاز أليم طبعا، محدش يصورها يعني فوق العادة. هل بعد ما فقت ويعني وقمت بالسلامة، وطبعا ربنا يتم شفاك على خير، بس يعني بعد ما بدأت تفوق تعرف اللي بيحصل، هل تابعت الأخبار، عدد الضحايا، كل اللي بيتقال على الحادث؟ لا طلعت مش قادر. لا. بيمثل لك نقطة تحول في حياتك؟
والله مش هرد عليك في القصة دي دلوقتي يعني، لما ربنا يسهل ونقدر نقوم نبقى نشوف إن شاء الله. طب انا ممكن اجي اتكلم معاكي؟ باباكي قلتي لي انه ده باباكي صح؟ وانتي اسمك ايه؟ ماجي. ماجي؟ عندك كام سنة يا ماجي؟ طب عايز تديله بوسة دلوقتي؟ تيجي؟ يلا تعالي. أستاذ فكري نجيب ناشد، بقية حياة حضرتك بنبلغك خالص عزائنا كبرنامج.